الناس اللي بتعاني من مشكلة ان الزغاليل بتكون عندها ضعيفة، او ان احيانا الحمام ما بياكلش كويس، والناس بتعاني من انتاج البيض والحمام بيريح فترات طويلة جدا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة عالم الطيور وفيديو جديد. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا للناس اللي هي بتعاني من مشكلة إن الزغاليل بتكون عندها ضعيفة، إن أحيانا الحمام عندنا مش بياكل كويس، وكمان الناس اللي بتعاني من إنتاج البيض أو إن الحمام بيريح فترات طويلة. هوريكم انا بعمل ايه عشان اتفادى كل المشاكل دي، وبيكون هو سبب واحد بس ممكن تكون انت مش واخد بالك من السبب ده. قبل ما نبدأ الفيديو اتمنى لو مش مشترك اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يصلك كل جديد. طبعا فيديو النهاردة اتعمل مخصوص عشان ازاي نغذي الحمام بطريقة صحيحة، وازاي ان احنا نعود الحمام بتاعنا على وقت معين، وقت ما بنكلف الحمام. طبعا عشان في حاجات كتير جدا ممكن تكون بتحصل عندنا احنا ما بناخدش بالنا منها، وهي صغر حجم البيض وكمان ضعف الزغاليل وكمان قلة الانتاج. طبعا ده كله يا جماعة بيعتمد على الغذاء اللي احنا بنقدمه للحمام بتاعنا، وازاي ان احنا بنقدم الغذاء للحمام بالطريقة الصحيحة. لان في بعض الناس ممكن تكون بتقدم الاكل للحمام او كلفة الحمام طول الوقت قدامهم قدام الحمام. باذن الله النهاردة فيديو النهاردة هنتكلم عن ان احنا ازاي نعدل مواعيد اكل الحمام علشان ما نواجهش كل المشاكل اللي ذكرناها. طبعا يا جماعة انا باكل الحمام مرة واحدة في اليوم، بس لو في زغاليل ممكن ازود مرة تانية للي معاه زغاليل. طبعا لو ما فيش زغاليل هي مرة واحدة فقط، وبتكون اي وقت على حسب ظروفك، بس يستحسن اخر النهار. السؤال هنا، هل انا اسيب الاكل قدام الحمام باستمرار ما اشيلوش من قدامهم، ولا اشيل اكل من قدام الحمام واكل في اوقات معينة؟ باذن الله هنوضح بالظبط النهارده ازاي ان انا بتعامل مع الحمام بتاعي عشان احافظ على نمو الزغاليل. كمان برضو الاهالي تاكل كويس جدا عشان تدي للزغاليل وتزق لهم. كمان هنحافظ على البيض بتاع الحمام يكون حجمه كويس، وده اللي راجع ليه يا جماعة برضو سوء التغذية او عدم الاهتمام بوقت معين بنكلف فيه الحمام. ده طبعا مهم جدا جدا ان احنا لازم نكون معودين الحمام بتاعنا على وقت معين نقدم فيه الاكل بتاعهم. وطبعا زي ما انتوا شايفين الحمام بتاعنا هيبقى جعان جدا جدا لما اقدم له الاكل شويه كده، لان انا لسه طالع الحمام. طبعا هو ده ميعاد كلفة الحمام، او هو ده الوقت بالظبط اللي انا بطلع للحمام عشان ابدا ان انا ااكل الحمام. طبعا بما ان تحت الحمام زغاليل ممكن احط لهم وجبة تانية اخر النهار. الوجبة الاولانية بحطها حوالي الساعة 10 او 9 الصبح، والوجبة التانية اللي معاه زغاليل اخر النهار، لان طبعا زي ما قلنا في زغاليل تحت الاهالي. هنيجي بقى للسؤال المهم، وهو انا بحط للحمام اكل في وقت معين، هل ينفع ان انا اسيب الاكل قدامهم باستمرار طول الوقت؟ طبعا يا جماعة ما ينفعش اننا نسيب الاكل طول الوقت قدام الحمام، لان دي طبعا باختصار كده الحمام بيزهد الاكل قدامه، او ان هو بيزهق من الاكل قدامه طول الوقت، فطبعا مش بياكل. ولما الحمام مش بياكل وهو تحت منه زغاليل، فمن الطبيعي مش هيزق للزغاليل لان الاكل طول الوقت قدامه، وبينقي طبعا الحبوب اللي على مزاجه، واللي مش على مزاجه ما بياكلش، وممكن ما ياكلش اصلا. وده طبعا مشكلة كبيرة جدا بيكون منها الحمام مش بيتغذى بشكل كويس. كمان برضو بتلاقي ان الزغاليل عندك بتكون ضعيفة جدا. طبعا احنا ما اتكلمناش عن نوعية الاكل او الكلفة بتاعة الحمام اللي انت تقدر عليه، اللي انت تجيبه للحمام وتقدمه للحمام. ده هيكون كويس جدا، بس تكون كلفة متنوعة. وطبعا احنا اتكلمنا قبل كده
ازاي ان انت تعمل كلفة للحمام بالطريقة الصحيحة، او ازاي تعمل كلفة متوازنة للحمام عشان ما تواجهش كل المشاكل دي. من ضمنها طبعا ضعف الزغاليل وضعف الانتاج عندك وصغر حجم البيض وحاجات كتيرة جدا. برضو قلة التغذية وسوء التغذية بيؤدي لأمراض الحمام وهذلان الحمام وضعف الحمام، وكمان برضو بيقلل مناعة الحمام عندك. كل ما بيكون الحمام أكله كويس أو إن هو بيتغذى بشكل كويس وبانتظام، طبعا هتلاقي صحة الحمام عندك بتفرق وصحة الحمام ممتازة عندك. مضمون فيديو النهاردة إن أنت تقدم الأكل للحمام. لو تحت الحمام زغاليل بتقدم مرة أو 2 في اليوم، ولما ما بيكونش تحتهم زغاليل بتقدم الاكل مرة واحدة بس في اليوم. ده اللي انا بعمله عندي وشغال بيه. الحاجة التانية وهي ان انت لازم تكون مجوع الحمام. مش معنى ان انت مجوع الحمام بتاعك ان انت ما تحطش للحمام اكل بزيادة، لا، حط للحمام اكل عادي جدا. طبعا انت كمربي بتبقى عارف الحمام بياكل كمية قد ايه، وطبعا ساعة واحدة وتشيل الاكل من قدامهم. انا بالنسبة لي باكل لكل جوز حوالي 50 جرام من الاكل في اليوم، وده طبعا لو ما فيش تحت منه زغاليل. لو في تحت منه زغاليل بياكل من 50 ل 130 جرام الجوز، وطبعا على حسب نوع الحمام اللي انت مربيه. يعني لو لاحم مثلا هياكل لعند 200 جرام، ولو اكبر في الحجم زي الروماني او الكلب هيزيد طبعا. طيب هل الكلام ده بيطبق في الصيف او الشتاء؟ طبعا سواء كنت في الصيف او الشتاء لازم تمشي على وقت معين برضو للحمام، تكون بتأكل فيه الحمام في وقت معين، وده برضو علشان يكون الحمام بتاعك متعود باستمرار على وقت معين من الاكل. خاصة لو انت مسيب الحمام بتاعك، لان طبعا لو انت مسيب الحمام بتاعك في حمام بيمشي عشان ياكل من بره ومش بيجي في الوقت اللي انت بتحط فيه الاكل. طبعا لو انت معود الحمام على وقت معين بعد العصر مثلا بتلاقي الحمام بيرجع في الوقت ده بالذات عشان بيبقى مستني الكلفة او مستني ان انت تبدأ تحط له الاكل بتاعه. فطبعا دي من ضمن المميزات ذكاء الحمام، ودي الحاجة اللي انا دايما بشوفها عندي من كتر ما انا بقعد مع الحمام بتاعي فترات كبيرة. طبعا فهمت دماغ الحمام وازاي هو بيفكر، او ان هو بيجي وقت عليه مثلا بيكون جعان، بيحس ان فعلا الحمام جعان. انا بحس فعلا ان الحمام جعان ولازم الحمام ده ياكل. فطبعا مهم جدا جدا ان انت ما تجوعش الحمام بتاعك طول الوقت. لو انت مسيب الحمام عشان ممكن يروح مكان تاني فيه اكل ويولف عليه ويسيب المكان عندك. وبرضه ما يكونش الحمام شبعان طول الوقت، بمعنى ان انت ما تحطلوش اكل طول الوقت، لكن في وقت الكلفة قدم الكلفة للحمام عادي جدا. ولما تحس ان الحمام لسه جعان عندك ممكن تزود له شوية كلفة. اهم حاجة الوجبة اللي هتحطها تكون كافية للحمام بحيث ياكل كويس ويأكل الزغاليل بتاعته، يزق لهم كويس جدا. طبعا الحمام كلف كويس، وفي حمام بدأ ان هو يدخل يزق للزغاليل بتاعته. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، ولو مش مشترك اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يصلك كل جديد في عالم الطيور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.